السلام عليكم. هذا مولي عند واحد قاع logement loge.ma، هذا appartement escalier privatif، deuxième étage، الثمن ديالها مناسب جدا. الاخر البستان هذه تيقول واش البساتين هذه ولا البستان، ما علينا. مرحبا، فيها صالون و deux trois chambres. Première chambre هي هادي، première chambre هي هادي، la deuxième هي هادي، فيها البعض هنايا بيت مشكوله شويه، مراح تيبان بهاد الطريقة هادي. المساحة ديالها تقريبا تكون 80 mètres carrés. غيتزادو الدروج بطبيعة الحال، الدروج ديما تدير 7 fois 7 ولا 7 plus 7 plus 7، تكون شي 21 ولا 20 مترو. Salle de bain ديال الدار هو هذا، وهنا chambre à coucher هي بالبلاكار ديالها. اتجاه ديال الدار قبله، deuxième étage. ثمن مناسب جدا، ثمن مناسب جدا، ثمن مناسب جدا. مولاها باغي يقاد فيها شوية هادي، غيدوزها. مرحبا بكم تكتشفوها.